ليجاس قدر إنه ينقذ جوفيل من غدر الإمبراطور، لكن للأسف بافينيل بيقدر إن هو يصيبه ويقتله، وجوفيل بتحزن وبتفضل تبكي عليه وهي بتصرخ وبتترجاه إن هو ما يسيبهاش. وبيكون ماكس مع بياتريس بيحاولوا إن هما يقاوموا بافينيل، وبدأت جوفيل تستخدم سحر الشفاء لإنعاش والدها، فحذرتها بياتريس من خطورة الأمر على حياتها هي، بس هي بيكون الأهم بالنسبة لها إنقاذ والدها. وطلب منها جرالدين الخروج لحمايتها، ولما هي رفضت أخدها بالقوة. فسألت ماكس عن حالة والدها وهو ما كانش قادر يقولها إن هو مات بالفعل، وهي ما بتكونش مصدقة إن هو مات وحست وكأنها بتحلم. وأثناء حزنها وصدمتها عليه، كلمها بافينيل بشماتة بإن ليجاس أخيرا مات، وإن هو دايما كان بيتمنى الانتحار لكنه كان بيتراجع بسبب طفلته. وبدأ يضحك ويستفزها بإن هو مات بسببها هي. فبتحس هي بغيظ كبير وبتمسك السيف وبتقرر إنها هتقتله حتى لو هتضحي بحياتها. بس بيستهتر بيها بافينيل بإنها حتى مش بتعرف تمسك السيف. لكن ماكس بيتدخل وبيحاول يساعدها وبيضربه، وبيطلب منها إنها توجه كل طاقتها السحرية للسيف وتضربه بيه في قلبه. وهي فعلا بتستعد للقتل وشجعت نفسها بإنها لازم تقدر، لأن هو قتل أعز الناس عندها وهما والدها ووالدتها. بس فجأة في إيد بتمسكها وبتتفاجئ جدا بإن هو والدها، وبسرعة نصحها بإنها تركز على حافة السيف. وهي بتفضل مصدومة ومش مصدقة إن هو لسه عايش، وبتبكي من الفرحة إن إنعاشها ليه حقق نتيجة وهو ما ماتش. وبدأ ليجاس يساعدها ومسك في السيف، وهجموا هما الاتنين مع بعض على بافينيل وضربوه في قلبه. وساعدهم ماكس بطعنه علشان جسمه يضعف، وهجم عليه كل الفرسان. وفعلا بافينيل جسمه بيضعف وبيقرر إن هو لازم يتخلص من جسمه الضعيف ويحصل على جسم جديد. وهنا بيظهر طيف الحاكمة كيرك لجوفيل، وقالت لها إن هو ده الوقت المناسب ليها إنها تختمه، لأن هو بالفعل أصبح جسمه ضعيف. وفعلا بتتشجع جوفيل وبتمسك قلادة والدتها وبتقرب منه. وقتها صرخ فيها ماكس وليجاس إنها لازم تبعد. وهنا بتشوف جوفيل طيف والدتها قدامها وهي بتطمنها إنها بقت في أمان وإنها هي اللي هتحميها بنفسها من اليوم. ولما بتفتح جوفيل عيونها، بتلاقيهم كلهم قدامها وهما بيصرخوا باسمها وبيبكوا عليها. وكانت هي مش فاهمة اللي حصل وليه هما بيبكوا. فقالوا لها إنها انتصرت على بافينيل وقدرت تختمه في قلادة والدها، وإن هما كانوا بيعتقدوا إن هي ماتت. فبتفرح جدا لأن بكده كل شيء بيكون انتهى. وبافينيل الشرير تم سجنه في أعماق قبو قصر فلوين. وبعد وقت بسيط تم إعدام داريوس بتهمة محاولة تدمير الإمبراطورية باستخدام تنين شرير. وتم تتويج ماكس كإمبراطور بموافقة الجميع. وبكده بيكون انتهى كل الشر اللي حاول تدمير جوفيليان وعيلتها، وبدأ المستقبل السعيد. وبيجي يوم زفاف ماكس وجوفيليان وبتكون هي متوترة جدا، وبيوصل لعندها ليجس علشان يقدمها لعريسها وبيبان عليه الحزن لأنها هتفارقه. وهو لما بيلاحظ توترها بيقولها إن الوقت لسه ما فاتش وإنها تقدر تتراجع عن قرارها للجواز وما تتجوزش. لكن هي بتطمنه إنها بخير. ولما بيوصلوا عند ماكس بيرفض ليجاس يسلمها له، لكن في النهاية بيستلمها منه ماكس وبيفضل ليجاس حزين. وبيتمنى ماكس إن إجراءات توقيع عقد الجواز تتم بسرعة علشان ليجاس ما يغيرش رأيه. وبيعلن الكاهن تنصيب بياتريس سيدة البرج السحري للإمبراطورية، وبيعلن تعيين فرسان فلوين كحرس مباشر للإمبراطور تقديرا لشجاعتهم في مواجهة التنين، وتعيين السيدة فريزيا كقائد للحرس الشخصي للإمبراطورة. وطمنها ماكس بإن هو بيثق فيها جدا لأنها بتكون الأخت الغير شقيقة لوالدته. وفي النهاية بيتمم الكاهن إجراءات جواز جوفيل وماكس وبيعلنهم كزوج وزوجة. وبتصبح جوفيليان الإمبراطورة وبتتعهد بحماية شعبها. وبياخدها ماكس للخارج لتحية الشعب، وبتتفاجئ هي بوالدها بيقدم لهم تحية الفرسان، وتعهد بولائه الدايم ليهم بصفته قائد الفرسان. وبيحييهم الجمهور وبيكونوا سعداء بيهم. ومزح ماكس معاها وفكرها بإنها كانت رافضة الجواز من ولي العهد. فضحكت وقالت له إنها كانت بتعتقد إن هو شرير بيخفي وجهه القبيح خلف قناعه. لكن في النهاية الحب قال كلمته وجمعهم مع بعض. ودي بتكون النهاية السعيدة لقصتنا، واللي بتنتهي بإنهم عاشوا في تبات ونبات وخلفوا صبيان وبنات. بس بيكون عندنا بعض الفصول الإضافية اللي نزلت بعد انتهاء القصة الرئيسية بفترة. والفصول دي بتبدأ باختفاء الإمبراطور والإمبراطورة من القصر كله، والكل بدأ يبحث عنهم. وبتكون بياتريس متضايقة لأنها محتاجة لتوقيع ماكس على بعض الأوراق. وبيلاقي ليجاس رسالة وصلت له من ماكس بيطلب منه فيها إن هو ما يبحثش عن زوجته لبعض الوقت. وبنعرف إن ماكس أخد جوفيليان لمكان بعيد للاسترخاء. وبتقوله جوفيل إن أكيد كلهم غضبانين من اختفائهم، لكن هو مهتمش وقال لها إن هما من حقهم إن هما يقضوا وقت خاص بيهم. فهي بتفكر إن هما فعلا كانوا مشغولين جدا بالعمل بعد تنصيب ماكس كإمبراطور. وقام هو بعمل معاهدات سلام مع الدول المجاورة لتجنب الحروب. وهي حاولت الوصول لصحراء الهاربين بالسابق وعوضت أهاليهم التعويض المناسب. وبالتالي فعلا هما كانوا محتاجين لوقت للراحة. وسألته جوفيل هو ليه حبها، فقال لها لأنها كانت أول شخص يتناول معاها الطعام. وهي اعتقدت إن ده لما كانوا هما بيتناولوا الطعام مع بعض لما كانوا بيتقابلوا في غرفتها. لكن هو قال لها إن هو من صغره هو بيخاف إن هو ياكل في القصر،
لأن الأكل بالنسبة له كان وسيلة الإمبراطورة لتسميمه وقتله، وعلشان كده ما كانش بياكل غير وهو مختفي ولوحده، وده كان سبب كبير في إن هو يصبح أكتر عزلة. وفي يوم كان في تجمع في القصر، وفي بنت صغيرة طلبت مساعدته لأنها تاهت من والدها، وبنلاقي إنها جوفيل صغيرة، وعرف منها إنها بنت الدوق فلوين، وكان هو لسه ما يعرفوش بشكل شخصي. وعرضت عليه جوفيل إن هو ياكل معاها، لكنه رفض واعتقد إنها مكيدة ضده. فهي بكت لأن دي مخبوزات جهزتها والدتها ليها، وإنها عرضت عليه إن هو يشاركها لأنها اعتبرته صديقة، وأصرت إن هو لازم ياكل معاها. وبعدها بيلاقيها في الوين، فقالت له إنها عاوزة تتجوز الولد ده. فضحكت الإمبراطورة على كلامها وقدمت لها صور كوعد منها على موافقتها على جوازهم لو هي فضلت مصرة على نفس موقفها لما تكبر. ومن بعدها وقرر الدوق في الوين إن هو يقبل ماكس عنده كتلميذ. كل ده وبتكون جوفيل مش مصدقة إن هما بالفعل اتقابلوا وهما صغيرين، وفضلت تضحك وتوقعت إن أكيد والدها أخفى الصور عشان يمنع جوازهم، بما إن هو عطل علاقتهم لآخر وقت. وبيقضوا ليلتهم مع بعض، وبتكون دي ليلتهم الأولى كزوجين بعد الجواز. وتاني يوم بيسمع ماكس صوت ضوضاء بالخارج، وبيتفاجئ بوصول فرسان الإمبراطورة لعندهم، واستغرب إن هم عرفوا مكانه. فقالوا له إن الدوق فلوين أعطاهم الأمر بالبحث عنهم في جميع أنحاء الإمبراطورية وإعادة الإمبراطورة اللي خطفها الإمبراطور. وبكده بتنتهي قصة هروب جوفيل وماكس بعد 30 ساعة بس من هروبهم، وبيضطروا إن هم يرجعوا. وبيكون ماكس متضايق، لكن جوفيل طمنته إن حتى لو الوقت ما بينهم هيكون قصير فهما هيقضوا بسعادة. وبيرجع ماكس لمزاولة عمله، وأمر رجالته بطرد كل أفراد عيلة هينسن من الإمبراطورية ومصادرة أملاكهم. وسألته فريزيا هو اتصرف إزاي مع مايكل هينسن، فقال لها إن جوفيل طلبت منه إن هو يقدم له جرعة دواء لمحو ذاكرته. واتفاجئت فريزيا وسألته إذا كان هو عمل كده فعلا، فقال لها ماكس إن هو بالفعل راح له علشان ينفذ لها طلبها، لكن مايكل رفض واستفزه بإن جوفيل لسه بتحبه وعلشان كده عاوزاه ينساها، وقال له إن هو شرب سم علشان يجعلها تحس بالذنب الموت طول حياتها. فقال له ماكس إن هو متأكد إن السم اللي هو شربه كان مزيف، وإن هو بنفسه بدله بسم حقيقي، وإن هو هيقول لزوجته إن هو مات بسبب المرض. فبينهار مايكل وبيقع على الأرض وبيصرخ فيه وهو بيموت، وبيتهمه بإن هو شرير. وبعد فترة بتفاجئ جوفيل ماكس بإنها حامل وإن هو هيصبح أب، وهو بيتصدم جدا في البداية، بس لما بيستوعب الخبر بيفضل يبكي من الفرحة. فقالت له جوفيل إن والدها كمان بكى من فرحته لما هي قالت له الخبر. وهنا بيتفاجئ ماكس بوصول الدوق فلوين لعندهم بشنطته، لأن هو قرر إن هو يقيم معاهم لغاية ما جوفيل ما تولد. وبيكون ماكس متضايق جدا بوجوده، لكنه بيتظاهر قدام جوفيل بإن هو موافق مرحب بالفكرة. ومن اللحظة دي بتبدأ المنافسة ما بين فلوين وماكس على خدمة جوفيليان، وده طبعا بيسبب لها توتر كبير، وبتكون قلقانة إن التناقض ما بينهم يأثر على طفلها بالسلب. لكنها في النهاية بتكون متأكدة إن هما الاتنين بيحبوها وبيخافوا عليها جدا. وبيجي يوم الولادة وبيرزقوا بتوأم، وبيتصدم ليجاس جدا أول ما بيعرف الخبر. ومع الوقت بيكبروا الولاد وبيكون اسمهم فرانز وأليس. وبتظهر جوفيل وهي مصرة على عقابهم لأن هما رسموا صورة غريبة على ملابس والدهم، لكن ماكس كان هادي وطمنها إن هو مش متضايق. وفجأة بيظهر ليجاس قدامهم بتصفيفة شعر غريبة، وقال لهم إن حفيدته أليس هي اللي عملتها له وبيكون سعيد بيها. وبيقرروا هما الاتنين إن هما هيقضوا باقي يومهم بنفس هيئتهم. وبتتفاجئ جوفيل من قرارهم بإن هما هيظهروا بالمظهر ده. ولما بيكونوا بيتعشوا بيبدأ الاستفزاز ما بين ماكس وبياتريس. فصارت فيهم أليس وسألتهم ليه هما دايما بيتشاجروا مع بعض، وقالت لهم إنها بتتمنى إن جدهم كمان يكون على علاقة طيبة مع والدها، وطالبته بإن هو يمسك إيد والدها ويناديه بزوج بنته. فبيقرب منه ماكس وبيعرض عليه الصلح، وفعلا بيضطر ليجاس إن هو يصافحه ويناديه بزوج بنته. وبيفضل ليجاس بعدها متضايق، وبيكون متأكد إن أليس عملت كده بتحريض من ماكس نفسه علشان يجبره إن هو يعترف بيه كزوج لبنته. وبعد فترة بتظهر جوفيل وهي بتتنزه مع ماكس وأطفالها، وقال لها فرانز إن هو اتناقش مع جده أثناء درس تعلم لغة السحر، وحس بإن هو كان حزين جدا. فبتقلق عليه جوفيل لأن ذكرى وفاة والدتها بتكون قربت، وتوقعت إن هو أكيد حزين. فعرض عليها ماكس إنها تزوره، وفعلا هي بتروح له مع أطفالها. وبيرحب بيهم ليجاس جدا، وبيتحرك الأطفال وبيبدأوا إن هما يلعبوا. وبتستخدم آلة سحرها في فتح غرفة كانت مقفولة لسنين طويلة، فبتحس بيها جوفيل وبتوبخها لأنها بتفتش في المكان. فقالت لها أليس إنها كانت فضولية بشأن الغرفة دي، وإنها لقت صندوق وتوقعت إن هو أكيد فيه كنز مخفي. فأخد منها ليجاس الصندوق وهو مستغرب إن أليس قدرت إنها تفتح الغرفة بسحرها، وكان مستغرب وجود الصندوق ده أصلا في منزله، وتوقع إن هو طالما اتوجد بالسحر يبقى أكيد اختفى من البداية بالسحر، وإن أكيد إيميليا هي اللي كانت خافياه. ولما بيفتحه بيلاقي فيه مذكرات زوجته، فبينهار من الحزن لأن هو كان بيحاول إن هو يتماسك طول الوقت. وبيقرر إن هو هيقرأ المذكرات، وبتكون إيميليا كاتبة فيها قصة تعارفها مع ليجاس من أول يوم،
وإنها عرفته وهي عندها 10 سنين، وإن هو وسيم جدا ووقعت في حبه من أول نظرة، واتمنت إن هو يكون ملكها. ومن وقتها وهي بدأت إنها تراقبه وهو بيتدرب، وبتتسلل كمان للعب معاه بالرغم من إن هو كان قليل الكلام. وإنها فرحت جدا لما هو اعترف لها إنها صديقته الوحيدة. فبيفضل ليجاس يضحك على كل الذكريات دي، بس فجأة بيتفاجئ بإنها كاتبة عنه إن هو أحمق وغبي ومزعج وفيه كل شيء سيء إلا وجهه. وبيعرف إنها كتبت كده عنه كانت غضبانة منه لأن هو اختفى عنها فجأة وهي بعمر 18 سنة بسبب الحرب، وكان بعد ما عرض عليها الجواز. لكن فجأة بيظهر لها بعد ما بيرجع من الحرب، ولمته إيميليا لأن هو اختفى فجأة وما بلغهاش ولو برسالة. فقال لها لأن هو ما كانش عاوزها تقلق لأن الحرب كانت خطيرة وإن هو كان ممكن يموت فيها. وسألها إذا كانت هي مستعدة تتجوز فارس حياته معرضة للخطر في أي لحظة. فغضبت هي منه أكتر وتوقعت إن هو بيرغب في الانفصال عنها لأن هو لقى لنفسه زوجة غيرها، وسابته ومشيت وهي غضبانة. وحاول هو يفهمها قصده لكن ملحقش، واتقابل معاه والدها وبلغه بإن هو هيتعامل مع عرضه للجواز من بنته كأنه ما حصلش، وإن هو هيلاقي شريك زواج ليها غيره، وترجاه إن هو يتوقف عن إرباكها. فبيحزن ليجاس جدا على قرارها بالانفصال عنه، وبيقرر بإن هو لازم يقابلها بأي طريقة. وليلتها بيكون في حفل تنكري، وأصرت صديقة إيميليا بإنها لازم تحضر معاها علشان تقدر إنها تحصل على زوج مثالي بدل ما تفضل متمسكة براجل مش بيحبها. وأكدت لها بإنها أكيد هتنساه بمجرد ما هتقابل شخص تاني أنسب منه. وبتتصدم إيميليا لما بتشوف ليجاس قدامها في الحفلة، وطبعا هي بتتعرف عليه حتى وهو مغطي وجهه. وأول ما بتلاقيه بيتجه ناحيتها بتجري بسرعة ناحية الشرفة، وبتتسائل عن سبب وجوده، هو أصلا مش بيحب الحفلات والزحمة. وفجأة بتسمع صوته وهو بينادي باسمها، فسألته عن سبب وجوده إذا كان هو بيبحث عن زوجة هو كمان. فقالها بإن هو هنا علشان ينقذها، وكان معاه حذائها اللي سقط منها وبدأ إن هو يلبسه لها. واعترف لها بإن هو بيحبها جدا وما يقدرش يعيش من غيرها، وإن هو رجع حي من الحرب علشانها هي. وقال لها إن هو كان بيتجنب الناس علشان ما يمنحهمش الحب، لأن هو فارس وحياته مش ملكه، وفي أي لحظة ممكن يخسر حياته. وعلشان كده سألها إذا كانت هي هتتحمل الحياة بالطريقة دي ولا لأ. فبتتأثر إيميليا بكلامه جدا، وأكدت له بإنها بتحبه جدا ومش ممكن تتخلى عنه أبدا. فحملها ليجاس ومشى وهو بيقول لها إن هو كان قلقان إنها تقابل راجل غيره، بالرغم من إن هو متأكد من إن هو أوسم شخص في الإمبراطورية. وبتنتقل إيميليا للعيش مع أسرة ليجاس للتحضير لحفل الزفاف، وبتلاقي إن هما أسرة انطوائية جدا، وبالرغم من جمالهم هما مش بيبتسموا إلا قليل، لكن هما متفقين جدا مع بعض. وبدأت إنها تتعامل بتحفظ مع ليجاس، يعني بتتعامل معاه بطريقة رسمية بنفس طريقته. لكن هو طلب منها إنها تكون على طبيعتها معاه، لأن هو عارف إن المشكلة فيه هو، وهو اللي مش بيقدر إن هو يعبر عن مشاعره. وبتتجوزه إيميليا وبتحاول إنها تستغل أي فرصة علشان تجعله يحس بالسعادة. لكن حياتهم السعيدة ما بتدومش لوقت طويل، واندلعت الحرب، وبيضطر ليجاس ووالده المغادرة لقيادة الفرسان. وما قدرتش هي إنها تبلغه بحملها علشان ما تسبب لهوش عبء زيادة، وهو أصبح مسؤول عن إمبراطورية كاملة. ووقتها بس هي فهمت قلقه بإن هو فارس وحياته معرضة للخطر في أي وقت، واتمنت إن هو يرجع لها بسلام هي وطفلها. وبتنتهي الحرب، وبيرجع ليجاس وبتفرح إيميليا جدا لأن هو نجا. لكن بسرعة سعادتها بتنهار لما بتعرف بأمر توقيعه العقد مع خاتم الإمبراطور. وبتحزن جدا لأن هو بالإضافة إن هو بالسابق غامر بمستقبله وتلاعب بالدفاتر لإنقاذها، لكنه حاليا اختار إن هو يصبح عبد للإمبراطور مقابل إن هو ينقذ حياتها. وبتبكي وبتقوله إنها السبب في تدميره وألمه، لكن هو حاول يهون عليها بإنها هي السبب في إن هو يكون سعيد ويحصل على بنته جوفيليان، وإن من غير وجودهم في حياته فالحياة ملهاش معنى بالنسبة له. فقررت إيميليا إنها مش هتدمر حبها وسعادتها الحالية بسبب حزن مستقبلي. وفي النهاية اعترفت في مذكراتها إنها مقتنعة تماما بقرارها بالبقاء وعدم الهروب للمنفى، ومهما كان اللي هيحصل في المستقبل فهي مش ندمانة أبدا. ولما بيخلص ليجاس قراءة المذكرات بيتأثر جدا وبيفضل يبكي وهو بيقول إن هو لسه بيحبها. في اللحظة دي بتظهر له إيميليا وبتوبخه لأن هو بيقرأ مذكراتها. فبيتصدم ليجاس جدا من ظهورها وبيجري عليها وهو مش مصدق إنها قدامه. فقالت له إنها وضعت تعويذة سحرية على مذكراتها بإن هو لو قرأها فهي هتظهر له علشان توبخه حتى ولو للحظات. وقال لها ليجاس إن هو مش قادر يستمر في الحياة من غيرها. فطمنته إيميليا إن هيجي الوقت وهيتقابل معاها في النهاية بعد عمر طويل، وشجعته بإن هو حاليا يحاول يستمتع بحياته المثالية مع بنتهم الجميلة. وفي اللحظة دي بتدخل عليهم جوفيل وبتتصدم إنها شايفة طيف أمها قدامها، وبتحضنهم وهي سعيدة إن هم أخيرا اتجمعوا مرة تانية زي زمان. وبيجي وقت رحيلها، وقبل ما تمشي طلبت منهم إن هم يعيشوا بسعادة للأبد. بعد كده بيوصل ماكس وبيخاف جدا على جوفيل لما بيلاقيها بتبكي، فقالت له إن ده بسبب إنها اتقابلت مع طيف والدتها،
وبتودع والدها للمغادرة مع زوجها، وطلبت منه إن هو لما يمر بوقت عصيب يفتكر كلام أمها ليه. وبتفضل جوفيل متأثرة بمقابلتها لوالدتها، وقالت إن بالرغم من إن هو كان لفترة بسيطة، لكن بسبب كلام والدتها لوالدها فهو أكيد هيقدر يعيش ويكمل حياته. وبتكون وصيتها ليه بإن هو لما يحس بالتعب والوحدة يفكر فيها ويكلمها وكأنها موجودة معاه. وأكدت له بإن هو حتى لو مش شايفها فهي دايما روحها هتكون معاه لآخر يوم في عمره. وبكده بتخلص حكاية جوفيليان وماكس. وجوفيليان اللي ما كانتش عاوزة تتجوز في النهاية بتغير رأيها وبتتجوز. أشوفكم في قصة جديدة قريب بإذن الله. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. مع السلامة.